اللهم في يوم الجمعة اللهم ارزقنا بركة في العمر ونورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق وثباتا على الحق، وارزقنا رضا النفس ومحبة في قلوب الخلق. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، واهدهم سبل السلام اللهم في يوم الجمعة اللهم ارزقنا بركة في العمر ونورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق وثباتا على الحق، وارزقنا رضا النفس ومحبة في قلوب الخلق. اللهم في يوم الجمعة اللهم ارزقنا بركة في العمر ونورا في القلب